Bonjour mes élèves, vous me manquez beaucoup. Je vous présente aujourd'hui une révision générale sur les verbes. Premièrement, on commence par le présent et après le verbe pronominal, le futur simple, le passé composé, l'imparfait et l'impératif. تعالوا نركز كده مع بعض نفتكر الفيتشر سامبل مع بعض كنا بنعمله زي دون لا كلاس كده. كنا بنكتب اي زمن عندنا لتروا جروب بنقسمهم تروا جروب: بريمير جروب، دوزيام جروب، تروازيام جروب. بريمير جروب مثلا فيرب بارلي بكتب الفيرب ازاي؟ جو بارلوري بكتب الفيرب زي ما هو في الانفينيتيف وبحط الترمينيزون بتاعته اللي هي ايه يا ولاد؟ اي اس وان اس زد وان تي. فاكرين يا ولاد احنا قلنا الترمينيزون دي بتفكرنا بايه؟ سي سون لي ميم ترمينيزون دو فيرب افوار. طب يا مدام ايمان دوزيام جروب هعمل فيه ايه؟ سي لا ميم شوز يا ولاد، ما تقلقوش، بنكتب الفيرب زي ما هو في الانفينيتيف وبنحط نفس الترمينيزون اي اس وان اس زد وان تي. دونك بريمير جروب ودوزيام جروب سي لا ميم شوز، سواء في البريمير او في الدوزيام سي لا ميم شوز. On écrit le verbe à l'infinitif et après on met les mêmes terminaisons. Donc quels sont les mêmes terminaisons madame Imen? AI, AS, A, ONS, EZ, ONT. Donc le verbe الرجل بتقول بقى ايه يا ولاد؟ بتقول الفيرب à l'infinitif plus الترمينيزون du verbe avoir اللي هي AI, AS, A, ONS, EZ, ONT. Dans le troisième groupe احنا هنعمل ايه في التروازيام جروب؟ حضرتك عارفه ان هم سون دي فيرب irrégulier، افعال مجموعه ثالثه، هنصرفها ازاي؟ ما تقلقوش بردك التروازيام جروب في الفيتور سامبل مش صعب. بحط الفيرب يا ولاد بعيد منه الاو، بعين منه الاو بس اللي في الاخر، مش زي بقيه الفيربات اللي بغير الفيرب كله، لا انا بعين بس الاو وبحط الميم ترمينيزون نفس النهايات اللي هي اي اس او ان اس او زد وان تي. طب مدام ايمان عايزين اكزامبل عشان نقدر نركز ازاي نعمله. طب بصوا كده يا اولاد معايا على التابلو، بصوا كده معايا يا اولاد على التابلو. انا كاتبه لكم هنا ايه ترميزون اهي، الجي بتاخد اي، التي بتاخد اس، الان والار بتاخد النو بتاخد او ان اس، الفو زد، il avec S O N T c'est la même chose. طب تعالوا بقى بص كده معايا الاكزامبل. جو فينير eine انا انتهيت في خلال ساعه، هعمل ايه؟ هكتب الفيرب على الانفينيتيف بلس الترمينيزون. طب الترمينيزون بتاعت مع الجي بتاخد ايه؟ بتاخد اي. خلاص تمام كده، جو فينيري eine. في مشكله؟ لا يا مدام ايمان، ندخل على اللي بعديها. طيب il arrivait à l'heure qu'est-ce qu'on va faire؟ On va prendre le verbe comme il est, هاخد الفيرب زي ما هو et on met après les terminaisons. الترمينيزون avec il avec s، النهايات مع il avec s بتاخد ايه؟ بتاخد يا مام او ان تي. donc ils arriveront à l'heure. تمام كده يا ولاد؟ يبقى الفيرب في الجمله الاولى كتبناه في الانفينيتيف بلس ترمينيزون اي، والجمله الثانيه كانت الترمينيزون او ان تي. اوعى تنسى، واخد بالك بيقول لك ايه؟ بيتكون من ايه؟ الفيرب على الانفينيتيف في المصدر بلس الترمينيزون. اوعى تعمله زي البريزون تعين النهايات وتحط لي الترمينيزون بتاعته اللي هي والاو اس والاو ان اس والاو زد، لا انا بسيبه زي ما هو. بص الراجل اللي قدامك هي على الطابلو انا عاملها لك بروج عشان تبقى باينه. Donc, on va faire maintenant une révision sur le passé composé. هتيجوا يا ولاد تقولوا لي يا احنا نسينا الباسي كومبوزي، نعمله ازاي؟ ما تقلقش، الباسي كومبوزي بنصرفه مع فيرب افوار او فيرب ات بلس البارتيسيب باسي. طب يا مدام ايمان بنجيب ازاي البارتيسيب باسي؟ يا ولاد فاكرين لما كنا بنقول مع بعض في كلاس ان البريمير جروب بنعين الار بنحطه على الاي اكسون، والدوزيام جروب بنعين الار ونسيب الفيرب زي ما هو، فما تقلقش خالص. الباسي كومبوزي، الباسي كومبوزي يا ولاد بنكتب فيرب افوار او فيرب اتر زائد البارتيسيب باسي. احنا خدنا مع بعض في الفصل كل الافعال بتتصرف مع اتر اللي هم ال 14 فيرب. طيب وبقيه الفيربات يا جماعه بتتصرف مع افوار. تاني انت كده افتكرت معايا الباسي كومبوزي. طب يا مدام ايمان ايه المو كلي بتاعته؟ ايه الكلمات ده بتاعت الباسي كومبوزي؟ لما الاقي ايار، الاقي دارني، الاقي اي حاجه في الماضي اقول لك ايه؟ لو موا دارني، لامي دارنيير. افتكرتوا يا ولاد؟ طب مدام ايمان ممكن تفكرينا بسرعه بالامبارفي؟ ماشي يا ولاد، الامبارفي زمن بسيط وسهل، هو زي الباسي كومبوزي، بس الباسي كومبوزي كان حاجه في الماضي وبتقعد وقت طويل، اما الامبارفي حاجه في الماضي وبتقعد وقت قصير. طيب انا هنا الترمينيزون بتاعته ازاي؟ بمسك الفيرب اعين منه النهايه بتاعته اللي هي الار او الاي ار
وحط اللي هي AIS AIS AIT IONS IEZ AIENT. طب مدام ايمان الامبيراتيف اخر زمن، خلاص اخر زمن. اوكي يا ولاد بصوا، الامبيراتيف اللي هو زمن الامر، الامر ده ما بيتصرفش غير مع تو والنو والفو، بس بتبقى ضماير غايبه. يعني ايه مدام تبقى ضماير غايبه؟ يعني ما بتظهرش قدامي في الجمله، بيجيب لي الفراز من غير ضمير، وانا عليا بقى ابص لو لقيت مثلا في الجمله فيها كلمه طون او تا او تي يبقى ده بيتصرف مع تو، لو لقيت في الجمله فو او فوتر يبقى دوت مع الفو، لو لقيت في الجمله نوتر او نو يبقى ده بيتصرف مع النو. اما بقى يا اولاد لو ما لقيتش اي ضماير خالص فانا ساعتها حره اصرفه مع تي او مع النو او مع الفو. خلاص يا اولاد؟ طيب مدام ايمان هو بيتصرف ازاي؟ بيتصرف يا حبيبي زي البريزون بالظبط، مش انت في التي تحط اس وفي النو تحط او ان اس وفي الفو تحط اي زد؟ انا بردك عندي في نفس النظام في الامبيراتيف، بس الفرق الوحيد ان انا في البريزون بصرفه مع كل الضماير، اما مع الامبيراتيف بصرفه مع التي والنو والفو بس. واخلي بالي ان التي ما بتاخدش اس زي البريزون. خلاص يا ولاد؟ بنشيل الاس في البريزون في الامبيراتيف، اوعى تتلخبط. خلاص؟ يبقى انا الامبيراتيف بيتصرف مع مين؟ مع تي والنو والفو زيه زي البريزون. الفرق الوحيد ان احنا في الامبيراتيف بنحط كل الضماير، لكن ده بيتصرف مع 3 ضماير بس، وفي التي ما بتاخدش ايه يا ولاد؟ ما بتاخدش اس. يعني اقول بارل اتكلم، او بارلون اتكلموا، او بارلي. خلاص يا ولاد؟ طب بنعمل ايه في الدوزيام جروب؟ بنعمل ايه في الامبيراتيف؟ ما تقلقش برضه، بتصرفها زي البريزون بس ما بتعينش اي حاجه خالص. الامبيراتيف ما بنشيلش منه اي حاجه في الدوزيام جروب. تمام يا ولاد؟ اتمنى ان اشوفكم ان شاء الله تاني على خير في الترم الجاي، في الترم ده ان شاء الله نرجع تاني ونبقى كويسين ونشرح مع بعض، ولو في اي حاجه يا ولاد تقدروا تسالوا برضه يعني على جروب المدرسه. اتمنى لكم بون شانس، او ريفوار ميزيلاب، هتوحشوني.